أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أن ما جاء به حق من عند ربه. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وأبواب جنتك وأبواب مغفرتك، وأعذنا من النار ومن الشيطان الرجيم. ربي نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك ربي يحضرون. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى وتقى. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون الصائمون القائمون عمار بيت الله، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. صور من مظالم الأزواج. أدبدغ هذا الموضوع على بركة الله، وإن كان في حلقتين أو ثلاثة إن شاء الله ربي سنمر الوقت بالدافع إلى هذا الموضوع. لغس حوالي شهر ونصف كتب رب العالمين تسيد ديك تولعيت مع ممثل تدارت تسد بعد إذن زوجها تخصى أن تطلب هل يمكن أدفرس العصمة ورجازكم مغلاش، يعني تطلب الخلع وبينهما ولدان أي طافليت تيزوت هما تمخلق بتميوين تنيح مكرشيغ رشيغ المعاملة السيئة للظلم من الزوج. حما ليك أنيس لغد الوعود نشي قولة ومن بعد نزوج حماك رغديك نشرقعو هدا مني حماك لاس الجهة نورجاز ولاس الجهة نممس ورجاز داين تدقالت أدقال تسوفخت على خير لا باس يمنع اش كي دقالنا الدهن نمسحوه ديما نايم صح ما خسرت نجي رجع فاس نربي والنجم غيا سول حالتو ما كتجمع غدا اللي نور سي تبدا مارو تعرض صور من المعامله السيئه من قبل الزوج وام الزوج، يعني سدوام تيوض غير والغيس راسينا غنشين بحك يعني سماتو كلس ربي الحقيقه. وجرني هذه الحادثه التي اثرت فيها كثيرا الى ان نسوا الموضوع. حقا يقع يقنوا على الحمله في بعض المساجد والقير، يعني عديد منها باش كنبصر بعضنا بصور من مظالم الازواج. هذه هي سبب النزول من قصة الاختيار إلى هذا الموضوع. المظالم جمع مظلمة، والمظلمة أخذت من الظلم، توبيز الظلم قاع نشين باتا هو تجاوز الحدود، هو الجور وهو تجاوز الحدود. يقن حديلان الصورف تيشو ترى ماشي قارن ميمي خاطر رب العالمين إلا إن يعني إن الله حد حدودا فلا تعتدوها وبين الحلال وبين الحرام. صغادي عاد يقن حد يتجاوز الخطوط الحمراء شنو تعبر ما يتجاوز الحدود، يعني لان يعني اوهد الحقص عاد يوضع في الظلم. سغنسول في الحياه الزوجيه ان كان الزوج والزوجه بينهما حقوق وواجبات. سغادي عاد يقن شاد الحق الزوج يعني بالمقابل لا الواجب في الزوج. سغادي عاد يقن شرا الواجب في الزوج الا الحق للزوجه شيء مادام وهكذا كل الشركاء، يعني شريكا لجواري أواتا الوالدين قاع رب العالمين يفصل الحقوق المتبادلة في الإسلام واضحة جدا. ولكن صغادي عاد يقن حد يعني تكون راسي قنو عند الزيورت هذه بالحقص واللي تسول في الواجبس هذه بالحقص وزيادة شاني أدي وضع الحقني وسي مسلم دايدوني هذا الجرع دايدوني التعدي. الظلم راسي يعني راس تفسيرات كثيرة. هذه ممكن يقن حد يتجه يقنشرا في غير موضعه تسمى هذا الظلم. يسمى يقن حد وشاس ربي كتنعمت وشاس يطاول وشاس يمزغن وشاس يلس. هذه عاد يلسني لان يتسبح السيسي يستغفر السيسي التفدي تسبى السيسي يغتاب السيسي يكفر السيسي والعياذ بالله ربي خلقا يشاوني ضد الظلم. لماذا؟ لأنه وضع نعمة في غير موضعها. نسأل الله العافية أن نعصي الله بنعم أنعمها الله علينا. كذلك يقن حدينا ان يتبي الحقوق قارنا دوبوي هو يعني يبين حقوق الناس يتوبينا سودي خاطيك طبعا حقوق ماديه وما حقوق معنويه. لكن صنع مالك تروح تشتكي اتبع هامي ليش لا فيك القوه ليش لا في قلنا ليش لا في قل الكتاف ليش لا في قلنا لا يتبين وني يقنوا عن الظلم كاع الا موجود بين الناس. ثم كذلك سواني تعرف سيس الظلم عدم الانصاف اسمه ولي قير الحق انشانس ولي السي ولي نصف ولي تيش الحق مثلا الا ديك الجماعه مع بعض هذه ممكن سن مخاصما لا يسنوني لا ظالم وني خاطي
مغي لا مظلوم باش كادي يستنصف باش كادي ديني الحق باش كادي نهاس مكر لا يسوسم بتتجنموني ديس اسباب كثيره ربما الضعف يعني ربما يقود كان دي جهرس الحق يتورسك المنفعه تستزوى اما يقود كان دي جهرس الحق يخافوا من الرهبه يعني ادم كنا دي تصدرت تعريفات الظلم كثيره واللي خصها تطول غاديس شي انتهيت الى تعريف للظلم هذه يمكن قبل يقن حال كنا تين السين اللي بطل الظلم عرف الظلم والسعيه ماش القواميس اللغويه والسعيه ماش التفسيرات شتيني مانش حسه يعني سغادي اللي توبيه شي الحق سغادي اللي يعني اعتودي عليك بتت حسين اين الحرقتني اين الاسفني خاطر قبل يقن حد داني جرب سيدي يغلب لا يتوضلم لي توبيكا سيقنوي ولا لي توبيا سيقنشا لي تزرع في جسدي لي تزرع في عرضه يعني الظلم هو التعريف الظلم الاحساس الظلم الاحساس سو مني ايها الانسان قبل ما تمارس ديك الظلم قبل ما يعني لا قدر الله يعني تحسي بس يعني القوه تما بس بين قوسين دين رجاونت ديما تفكر ضع يدك على صدرك ديما قلب القضيه قال وني لك ارتجي غادي تشتمي نشي يعني نشي الضحيه ماشي قارن ضع يدك على صدرك والآن الظلم له صور كثيرة يقنس المباحث الواسعة جدا غير ظلم يقسمه العلماء ممكن ظلم الإنسان لنفسه ظلم الإنسان لنفسه هذا عاد يقن حد يظلم إيمانس ماشي لا تسمت القرآن فيعني في سورة فاطر إن أنا ربي فمنهم ظالم لنفسه يقن حد الحقيقة لا يتجه تشتمي مهما يكون لا يظلم ديمانس لا يظلم ديمانس يعني هذا ممكن يوتوني يتعدى سوني يتبيا نازل يتعدى في الغير انت لاش كي تعديت في مانج خاطر على قضايا كان حد يتعدى ما نود خلصان هتخلص تشتيش ان شاء الله الشاشه لا صغات لا تطج هترقي دي ماش دي شماس الظلم ماشينا الرسول صلى الله عليه وسلم وقد ظلم هذا وشتم هذا واكل مال هذا وسفك عرض هذا هبدي تقارد يا ريت والجي غموني هبدي ترقي دي خيق الظلم غدي ما نكون على باليش ماشي لا يقارن رب العالمين في سورة آل عمران تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا سغادر بيقن حتى شوما وين الذنوب يكون يفوه الناس يكون يفو الذنوب النتنيل غلدا تفوسيت ظلمات يكون يفوت نشمر في الوالدين نسمغ ايت ما سمغ ولكن هيهات كل حد لختني قرا نفسي كل حد لا يقود لا يترجيجي سبت الظلم الذي بينه وبين نفسه هذا صورة أولى من الظلم ظلم الإنسان لنفسه دي صورة أخرى من الظلم ظلم الإنسان للآخرين ظلم الإنسان للغير عموما ظلم الإنسان للغير شيء أدي يتعدى في الجيران أدي يتعدى في شركة أدي يتعدى في واس أدي يتعدى في أي إنسان أي مخلوق ولو كان على الحيوان نعم هو ظلم ولو كان على الطبيعة على البيئة هو ظلم ولذلك في الحديث القدسي يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يعني أول ظلمت الظلم لا عواقبه وخيمة من جميد لنجيونا لنطغان هم بعد ترقد السقط عليك المرحلة التي كتجاوان يقل فجور إلا كان رقب الدونيت هشيني نشيني فلان تعقلت مربتا ربما دوني شتيت وضل من بيت قارد لا اله الا الله دين دوني فلان نعم دوني سي تور دين دوني تو قارن ندير وحشتكي وما دير والو وما نعرفوا توحد ربي دول دهن لا يتفشوك لا يسوس مع ايمانس هو القضيه تنتزع لك العمر ربما تنتزع لك ربما تضسيس بعد يولي تريد تاكل سجن شراهم بعد توصف ناس لي فيش يدولد ما يسوى والو يدولد انسان عادي نسأل الله العافية فكل جنح ديما دي عاد يطلب ربي يا ربي ويتجد لا تجعل لأحد عليا مظلمة ربي يجد ظلم جنحت في ماله أما في عرضه ناهيك عن دمه ناهيك في الحديث دائما القدسي يعني إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كل جنحت أدي غرت بتالي قصر من الأعمال الطيبة ميدن دي الخير لنخدم ندي سطوان لنصرفا على الأقل بتا تنقصد يعني تقصرت في العمل الطيب في العمل الصالح ميد نسبقنا شغف شغلوبات على الأقل أتيجم لي قنشرة يعني تعجز مرتورني دمر على الأقل كوفرا سمونكز لي فويت ساعة ديما تيقن حدا ونوساني ما تيقنو مخلوق واش عليه يتوفى ندولت جنازت يبدا يقاري وني المعلمس نتا خداميت يقاري والله واش عليتو هنا يخدمت 20 عام عمري واستسلد يسول بتا تسول داز ندمن بتا واستسول لا يسوسم ديما يحرزيلس غير تمتجاوت غير المشكل توليلس
هذه بدر سيمانه وكتكمل غل تسات التفوس تسليت كاع شيني ولي زعك ولا شي ولي نلقاش حماك زعك يزن في مانش بصح يعني هنا ميدن هنا الخلوقات شي هنا ولتعدس السلسة ولتعدس الذراعات ولتعدس وين شو ربي من النعم احفظ يمانش اما بتا ينحد يعني يطفي مانس او اللي فويتو يكمل اللي ربح الرزن خاطر يتفاوت الناس يوم القيامه عند الله بشيئين سلمي الدم يقنحد لان لا شرس لي فويت لا شرس يعني الموبقات في نفس الوقت غسل الحسنات يربح خاطر ربي سبحانه وتعالى أتعى تستكثر من العمل الصالح وليست عندك ذنوب. إذن هذه مراتب الظلم. أما هذه صور ظلم الإنسان لنفسه وظلم الإنسان للغير. وظلم الإنسان للغير يتودرج جيز ظلم الإنسان الزوج لزوجته، أما ظلم الزوجة لزوجها. سغادي نغمر مظالم الأزواج. الأزواج يدمناو اثنين. الأزواج الرجل هو زوج والمرأة هي زوج اسمها تمطط ولا انتهت الزوج. رب العالمين قالنا في سورة الأنبياء في قصة سيدنا زكريا قالنا وأصلحنا له زوجته أصلحنا له زوجه. ربي يريقلاس تمطط ستغلطير وتدول الطارو دين دون الأزواج خاطر كوليقن أرجس تمطط كوليقن منهم يحقق مفهوم الزوجية. ولا خصاسيني ورجاس يتمطط على بالك كان شاد جبد غير مارو خلاص العقد الزواج هذه زور لاش الزوجيات هاسين تمطط وناش وكنا جبد غير مارو تقيم داك يعني تقيم لاش نقار خيدنا حتى مو تمطط نقار فلان يرعى هامي خاطر هن لباس لكم وانتم لباس لهن. سغنسوني مارو مظالم الازواج هي مظالم سغادي عادي مارو يعني تجرد في الوساطه اسمها في حكم العشيره أما بحكم مسؤوليه حتى في غريب هذه المشاكل الزوجيه. ساعه اجلس منو يرجازن ماشي نرتا بدير الدرسيك اش تسر طمطو تشكاس ورجاسك تشكوا يعني بدي تحارد يرجازن ماني طودن تحارد وني البنادم مغدبته. وساعه دي الزوج اللي بدا يحكي تشكايش تمطوط تجي غاس وفرغاس تجي غني زما كاع عني لا الباقي ابدا شناش صور من الظلم الزوجه يمكن كذلك نعم. وكذلك ساعه الزوج تمريقل اتفد مشكل صدقالت مشكل دوغالت نولد دهين نيت غالد مفرق ميمي خاطر وسترسي في القسطس هودي يما ثلاث عجبيه يا ودي تلمريقل لاش خاطتني المندان شمي هما كيما ثلاث عجبيه والو كي قاغاش. فساعة طريقة دوغال دروس بدرجة أقل سو دوغال حقيقة باش كوني دروس ساعة كاع راه كانوا مرقلين التفت مشكل الحواشي التفت التيلوسان يعني يسمسن الزوج ساعة تفتدرت العيا الله يبارك 3 4 تولعين زوج انت مع با تيزنن واتن تفديك تقلل سنت تفديك تسيسن تجوديس ظلموكا يعني تدول هتلر غفص دين وكل كاع وكل قد ناس وكل تحسب ناس تزوار اول زدوال وكل. فمشاكل الزوجيات يعني متعدده الاركان تخوت تجمله تيني ديما رجز ندوش تي من مغدي ما تيزنان يمروا على حساب الحال تطول ديس. فانت ايها الزوج لك مسؤول في مانش كذلك لك مسؤول على زوجتك ومسؤول على اطرافك. ولعلنا يمروا ادنى ومجموعه من الصور ومن ابشع يمروا انيلا صغتر تسيولغ في الازواج ماذا يتوقع منهم؟ الحياة الزوجية يتوقع منها استقرار، يتوقع منها هدوء. رب العالمين سغندي ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها إنان رب العالمين وجعل بينكم مودة ورحمة. ربي يعني الحياة الزوجية المثالية إن صح التعبير ديس المودة يندبت أنت المودة هي أقوى من الحب خاطر الحب يقنشها أولون مسح المودة دين الحب الذي يترجم في شكل أفعال أرجز يخصم تطس لابد دعادي يقوم بأفعال تترجم ذلك الحب. واللي ممكن يقاس خسران انت سغادي يحمق تتسير هسي سمعني لن وتصل العمري هوني لاش يتسمحت خاطي المودة التونية اسمع قال الشاعر وإن كان في مقام آخر لو كنت تحبه حقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع. وليش أرجز يخصم تنتيدت يعني يحب لك هذه عديس يقنشام من الكلام طيب وما إلى ذلك. طيب يعني هذه المودة وكذلك الرحمة هذه عادي رحمت هذه عادي شفق غفص وما تمطط شفق بتجن متى أرجس صغات ترخى تمططس لا تشمر تصوت باب الوقت بلا تو تسول تشال ونشان لنلقانا سودي بدل لا ودي بحاك يعني والو حمالك ويسوال تندبر تمططك ودمام من طروك تعزيز غيري هذه كلها يصبر مع لي سنوات تتاول دينا تدي بالدقدام هذه صوت تريدو وتزعك نسو خدامس وكلت ولا يفرد تمطط يخسيت
نعم تمطط رحمة، هذه رحمة أكثر من المودة. أما العكس حتى في درجة زيتوري تزوجت الله يبارك ما شاء الله، بعد ذلك أتوضى سيرجزني لسبب مغلي آخر التفتلة تبدا مع رغم أنه يدول نصف من ربع من ثلث رجل، ومع ذلك لا تخسي درجز عقلي قنوم دوش لي عزيز يقواسي يعني في مقتبل العمر بعد 5 سنوات من 6 سنوات أسي صار الحدث مرور هذه وضع تلقيس يعني قلنا يعني العمود الفقري يصاب بشلل نصفي وهو في مقتبل الحياة. وأدي سدي خير تمطط سسيني لكر لا غالبا كي تربط سحالتي لكر ديس لكر درجازيا مسحوا لي درجاز تمنشي درجاز لكي تحماك تخبي كل راحه يقل غلدتها مخلوق بت تقصد يعني اسرحك سراحا جميلا يعني تربد وسندوني مرت اتحمق في سجن وحما قد تقرن غف سجن وقرن هيتيني ضموني يغاضي الحال زوج رجاج الطود الحال توز وغاج غلي ما ولا ندل زواج لبعضهم. هذه هي الرحمه ربنا نجرو حماء لأزواجنا. إذن سغد الصورة المثالية لزوجين تونيو من جهة صوم مني الترو ساعة شي طريدس ما بدي تلود نتشي اللي زوجني سغيج جسني مارو منو الزواج أبدي سروسويش أني نتقى ماشي لا مخلوق تلقى شرجازو كي جوج وكنتو في ذا السنين خاطي دمني وكنتو في ذا السنين صاحي منم تبتي منم تخزو تسول تزوج ساعة الترقي الضغط تجلس زوجت كذا وكذا أبدي دي مارو تقريبا بدي يتستاسير إيش طار لم عشي ميرجز ولكن تلوز ميمي كنتو في خاطرك تسليد قاننا قنوي وليسين غير ببتلا دقود الغروفات بتلا نستحملا. ثم الصبر بين الأزواج إلا أن نصبر يعني جر الزواج إلا الحياة يعني الحمد لله نستبشر خيرا. كثير من أزواج رب العالمين يريد أن نكون خير أزواج لخير زوجات ويريد من زوجاتنا أن يكون خير زوجات لخير أزواج مسح. ومع ذلك أتفت في بعض القضايا أزواج شر أزواج لخير زوجات يساس ربي يكتمطط نلجنة ماشي نتعبر ومع ذلك وليحمد ربي سبحان الله ومع ذلك وليحمد ربي وتفريق تعامون سكت قضية الطلاق يعني بابا تيزوت تولعت تظهر يعني غسي قن شاب يوتي أكثر 4 شهور هذا ملاش تقديس نضيفوا نبات مشكلة الصحبة الرفقة السيئة أدي فغزرار رسميا يعني يخدم غبشة لا ننكر قارم صحبتها يفرد تمديت يا دفر مع الجماعة سيا الملقى 12 رجال والترقب التقاع ديما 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 تكره خلف مني بتلنا قرانا والجماعة ويس كامل بيت لا تظلت الجماعة تبين يعني أين رفقة السيئة ديك المشكلتي اللي نتزعلوك ومن بعد يكون ترقى ديس المشاق ومن بعد ترقى ديس الحالة بعدين تعاود تريح مع ترقى لاش استنجدت وتفرغ ضد الوسيط ماس نزقاسي الشاب ولاش يودين على الشيطان توني تمطوطج لا غاش تمطوط دلويز لا غاش تمطوط دلويز وليت قارش والخدم ثلاث قارش بقود يا ربي ثلاث قارش تفتدى ثلاث قارش ريح مع الوالدينش ثلاث قارش لا تطفاش تفوز سي الجنة ثلاث ترايش ومع ذلك لاش سنجو من توانستنا ناس مونك هاون السيجار واكرمكم الله بطلت الناس سنغت قبل ما غمسنغ جمين بت تخزد قبل التمعام معليش بت لا شي تيجي من الزواج جاونت الشبانونيو والله وقع الطلاق ايها الاخوان دخ غريب تقيم ديني تدرتس نورجس كاع العشر السيئات تقيم ديني تدرتس حقيقة العشرة السيئات هو غلوبات وانما المشكل زداون ضيف وداون يقول تقدر تسقدر العيد توكل ديني تدرتس لا يهدات ربي لاش التمن مسربي العيد تسقدسات زوج صعب مباشرة توفو مشتري تدا يعني تيميتورتيا السجومة سيبين لا يرقبتيا رب العالمين ينصر عباده وينصر اولياءه. وكذلك التفد العكس التفد الشاب الله يبارك من الجنة دلويز وكلش التفد ديك تولعت اتوحد ربي اودي تيزوت الزوج ولا يشمد ربو التفت الشباب يمارو اودي قضي ربي لاش لا توني غلطه غبقه ترقى منسى صغار ومن بعدين تدولا ترقى لاش حما كرتي الورجاز وكترقتي خلاص يجي تا ربي درسقني قلتي لا تسلقي مثل رجاز ندبتا. هكذا الازواج اللي يعني صور المظالم. وسندخل الآن في الدرس القادم وما بعده إلى مجموعة من المظالم من باب ماذا؟ من باب عاد نتبصر بعضنا واللي نقارز بتناود المظالم لا تجتمع على رجل واحد وقد تجتمع ولكن كل جنح ديما ولاد لا مينيمانس صغادي لين سوال ولين سوفتي بجنيوين ولين قاتل روج مرتلت سينيالا بس كل جنح لا مينيمانس بل الإنسان على نفسه بصيرة. ومن صور المظالم وأبدأ بأول مظلمة دين دبتا هو الاحتقار وعدم احترام إنسانية الإنسان.
واسمحوا لي في هذه الحلقة وما بعدها أدركز في لي ديفو نرجازن هو خاطر تيزنا لشرس نت العيوب نسنت خاطي وإنما يمارو لي ديفو نرجازن زمت نسن باش كان رجلي منا خاطر لا يعقل هاد عداني درجاز نتسلاني بدا صوص لي ديفو نتسنان هاد زود ما قلت تسين هاني غمشي بتلنا تمشي دا لا هاتيني شو بتلنا ندتش باش كان عاد نترجلي مارو يمنا هذا ما سنسمعه غدا إن شاء الله. ربي يبارك العمر، ربي يبارك الصحة، ربي خير أزواج اللي خير زوجات. حماك بالمناسبة لديس درس مشابه ولكن بالعكس تماما. انت كيف تزنان دا وحدي بتا الذي فلان تزنان بتا كي يعني ظلم درجات لما تقصد الحق ورجاز النم باش كذا عديس يقنع التوازن. نسأل الله أن يجعلنا خير أزواج لخير زوجات وأن يجعل زوجاتنا خير زوجات والله أعلم. وإلى يوم غد إن شاء الله والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين أجمعين وسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين الحمد لله رب العالمين.